جمعه مباركه على عيون مشاهدينا من داخل مصر ومن خارج مصر. اخوك محمد النهارده راجع لك واحده براون في الثلاث اشهر ونص، واحده مونبليار في الثلاث اشهر، وسعر العجلتين الاثنين 35500 35500. واللي عايزني في اي مكان احنا تحت امره. عنواننا قريب بناسي وسط منوفيه، وتعالى هوريك اللي تسمي الله في قلبك عشان. وهنا بقدم لك السمنتال البيور الدم الحر، السمنتال البيور اللي دم حر. وهنا الهولشتاين الابيض في احمر، العجله اللي الكل بيدور عليها. وهنا يا عم محمد معانا عمار 8 اشهر 9 اشهر بهايم ربنا يحمي وربنا يبارك، مدرعات حربيه سلاله بمعنى كلمه سلاله. والنهارده فضل من رب العالمين بيتعرض في اي مكان خلقه ربنا مش اقل من 75000. النهارده من داخل مزرعه الحاج عبد الله ما حصلوش ال 60000 جنيه. سعر العجلتين ده بعد ما كل واحد الله ويصلي على جمال سيدنا النبي محمد، سعر المدرعتين ده هم يا محترم ب 58000 58000 جنيه. وسب على الله وقول يا رب. واللي عايزهم في اي مكان يبعت لي منهم عربون وانا احملهم وابعتهم له لحد باب البيت. وده عجله بتزيد عندي يا رجاله، اللي عايز دي لوحدها تقل، اللي عايز دي لوحدها تزيد. سب على الله وقول يا رب. اقول النهارده الله ده صنع الله، ده كله جاي من عند ربنا. المال اللي انت شايفه ده ربنا يحمي وربنا يبارك. اللي عايز يستثمر مزرعه النهارده يا عم محمد من داخل مزرعه الحاج عبد الله ابو جاموس اللي عنوانها قريب بناس وسنا منوفيه، بتقدم لك ايه بقى؟ بتقدم لك الدبابات دي. النهارده دول 3 مدرعات يا عم محمد، 3 مدرعات كده زي ما انت شايف كده، تبارك الرحمن. الصنعه اللي ربنا كرمنا بيهم دول 3 عجلات النهارده يا عم محمد، باقيهم كلها جاهزه للتلقيح، منهم البلجيك والمونبليار والبراون. سعر ال3 دبابات ده لو بتعرضوا عند اي حد خلق ربنا مش هيديك عجلته من 45000، اقل من 45000 جنيه مش هيديك عجلتهم. انما النهارده من داخل مزرعه الحاج عبد الله بكام بقى محترم؟ مفيش حتى فيهم 40000، مفيش 40000 جنيه من داخل مزرعه الحاج عبد الله اللي هي مملكه العجله البقر، لان دي فرم واسطمبات تبارك الرحمن. الاسطمبه اللي تتكلم عن نفسها بسم الله ما شاء الله. سعر ال3 مدرعات ده بعد ما كل واحد اللي وصل على جمال سيدنا النبي محمد 38500 ب 38500. واللي عايزهم في اي مكان احنا تحت امره. عنواننا قريب بناسي وسط منوفيه، مزرعه الحاج عبد الله ابو جاموس. وسب على الله وقول يا رب. اخوك محمد في خدمتك الليل قبل النهار.